FM. الكلمة ليك. La faute des faits des choses، اسمع، معناتها المسؤوليه، responsabilité des faits des choses، مسؤولية شيئيه ومسؤولية الغيريه، فعل الغير، ومسؤولية طبيه. جابوا قالوا ما هو الخطا هو معيار واساس التعويضات والمسؤولية المدنيه، نسميه خطا طبي، فهمتني؟ اما كما قال هو صحيح، ما تجيبش. Cap FM. الكلمة ليك.